لماذا تهافت الاستجابة رغم استفزاز المأساة؟ أن تكون أزمة ومأساة عامة في حياة الأمة مع ما يصحبها من كوارث وتراجعات، فذلك أمر مفهوم ويحدث في حياة الأمم. لكن أن تكون أزمة ومأساة شاملة ولا يكون في مقابلها استنهاض ثقافي وفكري وأدبي ردا عليها وتفاعلا مع آلامها وتشخيصا لأسبابها وتباينا لسبل الخروج منها، فهذه هي المأساة الحقيقية. مأساة الثقافة العربية، ومأساة العقل والوجدان العربي، ومأساة المثقفين العرب. هذا هو موضع القلق الحقيقي، أو يجب أن يكون. فما من أمة إلا ومرت بهزيمة أو كارثة، وما من أمة إلا وتكالب عليها أعداء الخارج والداخل وحاولوا تشتيتها وتمزيقها والقضاء عليها. فتاريخ الأمم ليس شهادة تأمين ضد الحوادث، ولكن لا نكاد نعثر على أمة ذات وجدان حي وذات قابلية للنهوض والاسترجاع إلا ويحتفظ سجلها التاريخي في فترات معاناتها وعذابها بمظاهر حيوية ثقافية مدهشة ونهوض فكري ووجداني يسابق الكارثة ويتخطاها ويحتويها إلى أن ينتصر عليها بدفعة الأمة إلى طريق الخلاص والعمل والتماسك. الأمة الألمانية تحت أقدام نابليون الفاتح المنتصر أظهرت القاهرة من الحيوية الثقافية ما أثبت أنها أمة ذات وجدان حي في عز الكارثة، وأنها قابلة للنهوض والتجدد والتوحد. وهكذا كان. بينما الأمة الروسية أمام الهزيمة على يد اليابان عام 1905 أبدت من التحسس الوجداني والأدبي والوعي الفكري بأبعاد أزمتها ما جعل الفترة الأخيرة من العهد القيصري تبدو أخصب فترات الثقافة الروسية، بل أخصبها على الإطلاق. وهيئ المجال لروسيا فيما بعد لتصبح أقوى قوتين على وجه الأرض. بينما الأمة اليابانية بعد المحرقة النووية عام 1945 أظهرت من الاستيعاب العقلي والعلمي والمعنوي العميق في عطاء ثقافتها الجديدة ما جعلها العملاق الثالث قوة بعد أمريكا وروسيا، والعملاق التكنولوجي الثاني، أو ربما الأول دون منازع. ولماذا نذهب بعيدا؟ في تاريخنا العربي الإسلامي في القرن الرابع الهجري شهد قلب المنطقة العربية في الشام والعراق ومصر سلسلة من الكوارث والهزائم، حيث كان الروم من ناحية والغزاة الأسيويون الرحل من ناحية أخرى يهددون العواصم والمدن الإسلامية الكبرى في ظل تجزئة سياسية مهلكة بين الدويلات والطوائف. ولكن مقابل هذه المأساة كانت الثقافة العربية الإسلامية تبدي حيوية إبداعية مدهشة في جميع المجالات، تتحدى الأزمة، تغوص إلى عمق المعاناة، وتؤكد قدرة الأمة على العطاء الحضاري. ويكفي أن نتذكر أن القرن الرابع الهجري كان عصر أبي الطيب المتنبي، وتبلورت في ثلثه الأخير عبقرية أبي العلاء المعري. وفي بداية عصر النهضة العربية الحديثة أواخر القرن التاسع عشر ومطالع القرن العشرين كان العالم العربي الإسلامي فريسة الاستعمار والتجزئة، وكان قد مر بفترة جمود ثقافي أصابته بصدمة التحدي الغربي الشامل، لكنه رغم ذلك أظهر استجابة ثقافية وأدبية لافتة للنظر أمام التحدي الجديد. فكان فكر الأستاذ الإمام محمد عبده وإصلاحه في شؤون الدين واللغة والتربية
وكان رشيد رضا، وكان أحمد شوقي وحافظ ومطران، وكان العقاد والرافعي وطه حسين، وكان المهاجرون اللبنانيون والسوريون في أقاصي الدنيا يؤكدون حيوية الوجدان العربي وقدرة الثقافة العربية والأدب العربي على التجدد والعطاء ورد التحدي مهما كان. فماذا حدث بالله عليكم لنا اليوم؟ منذ هزيمة يونيو عام 1967 وإلى اليوم، إلى حرب الخليج، مرورا بمختلف أنواع الكوارث والتمزقات والمجازر والعذاب، لا نرى حيوية ثقافية في مستوى الكارثة، ولا نهضة أدبية فكرية في مستوى المعاناة. رغم خصوبة الجراح يستمر جدب الفكر والوجدان. فماذا حدث؟ هل نقول أن الهزيمة وصلت إلى الوجدان والفكر وأننا انهزمنا من الداخل؟ هذا كثير علينا، كثير على أمة لها من مقومات القوة في الحاضر وعناصر الثبات في الماضي، وكثرة العدد ورحابة الأرض وأهمية الموقع، أن يقال عنها أنها انهزمت أمام عدو مستوطن لا يتجاوز عدده 4 ملايين مهما كانوا عليه من عدة، أو أنها انهزمت أمام رواسبها ونزعاتها وشهواتها، فلم تستطع تماسكا ونهوضا في عصر نهوض الأمم. لا نريد أن نستنتج ذلك، لا نريد أن نصدق، ليس لأننا نتهرب من الحقيقة، وإنما لأننا نؤمن بحقيقتنا العميقة الراسخة في نفوسنا. نأبى أن نستنتج ذلك وأن نقيم تحت شمس النهار في عصر التقدم. فتعالوا معا لتتشابك الأيادي من جديد، ولتقترب القلوب من القلوب والعقول من العقول، ولتتساءل فيما بيننا بكل ما يتطلبه الموقف التاريخي العصيب من جدية ومن تفاهم ومن تعاطف عميق فيما بيننا. لماذا هزال الاستجابة الثقافية العربية أمام التحدي المصيري الشامل؟ لماذا؟ هذا سؤال نازف كالجرح. هناك سؤال أساسي وجوهري يفرض نفسه بإلحاح على ضمير الإنسان العربي المفكر كلما أمعنا النظر في مأساوية الحياة العربية المعاصرة. ففي نهاية كل مرحلة من مراحل تاريخ العرب الحديث يعود هذا السؤال، وترتسم علامة استفهام محيرة منهكة جارحة في صميم المعاناة العربية دون جواب ودون أمل. فهذا السؤال ليس خاصا بهذه المرحلة الراهنة، بل هو كاللحن المتكرر في السيمفونية العربية الحزينة الناقصة، يأتي بعد كل مقطع مجهد من مقاطعها ليعيد المغزى الأزلي المحتوم، كما يعيد الكورس في التراجيديا الإغريقية حكم القدر الثابت على المصير البشري الفاجع. السؤال باختصار: لماذا لم تحسم الأمة العربية مصيرها على الرغم من أن الأمة العربية بدأت نهضتها الحديثة قبل تلك الأمم أو معها، ومرت بتجارب وإجهاضات مماثلة وربما أكثر، ولكن الفارق إن خرجت تلك الأمم من معاناتها ملتحمة صلبة ناهضة منتجة، تعرف طريقها ومكانها في العالم، وتقوم بدورها واثقة بنفسها مجدة عاملة، بينما الأمة العربية تخرج من تجربة لتدخل في أخرى، وتخرج من إجهاض لتقع في الآخر دون نتيجة ثابتة محققة. لماذا وكيف وإلى متى ومن المسؤول؟ لا أحد يمتلك الجواب، لا القادة ولا المفكرون ولا الأحزاب ولا الشعوب، أو على الأقل لم يتفق العرب على حل واحد حاسم للسؤال. المعضلة يلتزمون به ويمضون جميعا لإنجازه، وإذا سمعت أجوبة أو أشبه أجوبة فكلها تناقض بعضها بعضا، ويلغي أحدها الآخر في حومة الصراع الداخلي بجسم الأمة، والنتيجة 0 أو ما دون الصفر بكثير. قبل أسابيع اقترح المفكر قسطنطين زريق
أن ننشئ مؤسسة أبحاث من كبار الباحثين تجيب لنا عن سؤال واحد: لماذا استطاعت اليابان تحقيق الوحدة والنهضة والتصنيع الرائع وأخفقنا نحن العرب؟ وهذا الاقتراح يدل على أن الفكر العربي لم يتوصل بعد إلى إجابة عن هذا السؤال الأساسي. وفي ندوة أزمة التطور الحضاري التي عقدها المفكرون العرب عام 1974 كان هذا السؤال هو الغيمة السوداء التي خيمت على المؤتمر. وكان الدكتور شاكر مصطفى أدق المشاركين تعبيرا عن مأساوية السؤال حين قال: لماذا تطلب وفاق العرب مع العصر كل هذا الوقت الطويل ودون جدوى كبيرة؟ وهذا هو السؤال المصيري النازف كالجرح في ضمير كل عربي ملتزم. إذا كان ما يزال يؤخذ يوما بعد يوم أبعاد مأساوية متزايدة، فلأنه قد مضت على ارتطام هذه الأمة بالحضارة الحديثة سنينا عديدة. كتلة الأقاليم العربية مضت عليها الفترة الزمنية الكافية لتكون في مستوى العصر وتكنولوجيته وفيضه الحضاري. معظمها على الأقل انطلق قبل الصين التي بدأت منذ ربع قرن، وبعضها قبل اليابان التي بدأت منذ 100 سنة. ومع ذلك فهذه الأمم وصلت، كلها وصلت، بينما لم يصل أي إقليم عربي إلى شيء بعد. مأساوية السؤال إنما تنبع من احتمالات الأجوبة عليه. فهل وصلت الأمة حقا مرحلة الشيخوخة والعقم الحضاري، أم أضاعت الطريق، أم ثمة من الأمراض المعقدة في تكوينها العام ما يشل المفاصل؟ تلك هي المسألة. أجل، تلك هي المسألة. بعد انهيار نهضة محمد علي الكبير برز هذا السؤال. بعد ذبول عصر إسماعيل وثورة عرابي عاد السؤال. بعد فشل الثورة العربية الأولى في توحيد المشرق بفعل التقسيم الأنجلو الفرنسي تكرر السؤال. بعد أخفاق العرب في منع قيام إسرائيل عام 1948 وتهاوي العهود البرلمانية أعيد السؤال. بعد هزيمة 1967 كان لابد من السؤال. واليوم ما زال مسألة المسائل، وأخشى أن يجد أطفالنا أنفسهم بعد جيل آخر وإجهاض آخر أمام السؤال